السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ احوالكم طيبه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. نهار جديد وفيديو جديد. اليوم الفيديو ديال اليوم متحمسه ليه بزاف و فريمون شنو نقول لكم، بغيت امتى نشوف هاد لي زارتيكل. ديجا شفتهم غير في التصاور ماشي بحال الا شفتهم مباشره. هاد لي زارتيكل ديال شيين واحد البيج اول، فريمون بيج اول، فيه اي حاجه كتخيلوها من شيين. اي حاجه، صابوات، صبابط، سيكان، كلشي اي حاجه ممكن زعما تجي لكم في بالكم غتلقاوها في هاد الكوموند هادي. فريمون بيج اول. هادو راه ماشي غير كوموند وحده، هادو راه شي 2 كوموند ولا 3 كوموند، المهم 3 يكونوا 3، لا بربعه. هادو 4 ديال لي كوموند. اش غنقول لكم فيهم؟ تبارك الله وما شاء الله، الخير والخيرات. غادي نشارك معكم هاد الشيء، هاد لي زارتيكل هادو اللي وصلونا. غنبدا لكم بلي زارتيكل ديالي انا، اللي خديت انا، ونشوفوا كيفاش دايرين ونشوفوا زعما من خلال لا رياكسيون اللي غندير كيفاش دايرين هاد لي زارتيكل، واش زوينين واش خايبين واش مواتي. المهم بقاو معايا باش ندوزو ديريكتومون الانبوكسين ديال هاد لي زارتيكل ديال شيء. البنات مني جيت انا ديجا غير قلت هذيك المقدمه اللي كنقول ديما، بديت كندير الانبوكسين ديال هاد لي زارتيكل ديال شيء. بديت بالساشي الاول، دزت للساشي الثاني، يلا غندوز للساشي الثالث، وقلت نشوف واش كيتونغيسترا ولا لا. ونلقى راسي ان حتى حاجه ما تونغيستراش، حتى شي حاجه من داكشي اللي بقيت كنهضر عليه كامل ما تونغيستراش. ما فهمتش انا هادشي اللي ولا كيوقع لي مؤخرا في الفيديو ديالي، والله ما فهمت. المهم ما حدهم محلولين هنا، غادي نوريكم كاع لي زارتيكل. غنبدا باخر حاجه كملتها في الساشي الثاني. المهم هاد النظر هادو فريمون غزالين، واعرين البنات، واعرين. ما عقدتش على الثمن ديالهم، واش 70 درهم واش 60 درهم بحال ما هكا. المهم شوفوا كيفاش دايرين، شوفوا لي لا كولور ديالهم كيفاش دايره، شوفوا هاد الديتاي اللي هنايا. ومن هنا ملي كتحلوا ومنين كتسدوا شوفوا كيفاش دايرين، فريمون واعرين. وديجا نظر لا سولير لا الاوبتيك اللي كيديروا شيين كيديروهم ميديكال، ما كيديروش لك داك الجاج اللي عادي هكا تقدروا تستعملوهم اون فوا تاخذوهم. كاين اللي كيبغي ياخذ الكادر وكيصايب عليه الجاج سواء سولير سواء اوبتيك، ولكن بالنسبه للسولير ولا اللي كيبغي يدير غير الاونتي روفلي وهكا، هادو ديال شيين راه فريمون غزالين. شوفوا لي هنا هاد الديتاي وهنا هاد الدوغي، بحال هاد البلايص اللي كيكونوا دوغي الا خفتوا انهم يخسروا لكم ولا يتقشروا ولا شي حاجه، ديروا ليهم غير لا باز كيوليو غزالين. شوفوا هاد النظاظر كيفاش دايرين، فريمون حمقوني هاد النظاظر، ومن الشده ديالهم كتحسوا بهم كاليتي. نخلي هادشي حتى الاخر ونرجعوا بلاصتو. المهم كاين هاد الصابو هذا اللي فريمون عجبني بزاف. هاد لي زارتيكل اللي غنوريكم دابا ماشي ديالي، المهم عندي واحد 3 ديال لي زارتيكل ديالي انا غنقول نوريهم لكم ان شاء الله. كاين هاد الصابو، هاد لي صابو هادو ميديكال، هادو كانت خداتهم ديجا لطيفه اختي خدات، ولكن خدات العاديين صدقوا ليها غزالين. وهادو وعجبوهم هادو اللي فريمون ديجا معروف ان شيين كيديروا الكوبي ديال لي غران مارك شانيل، ارميس، كروكس، بزاف ديال لي مارك. وهادو حتى هما داروا ليهم كوبي. هادو ماشي بزاف باش تحطوا في شيين، واقيلا شهر وشي حاجه، وكاينين فيهم بزاف ديال الاشكال وبزاف ديال الالوان. انا ملي شفتو دابا عاد زعمت انني نكوموندي شي واحد. هذه لا بوانتور 37 فريمون زوينين، فيهم بزاف ديال الالوان، فيهم الغوز، فيهم الفوشيا، فيهم الزرق، فيهم الشيبي، فيهم النوار، فيهم بزاف. غنحط لكم سكرين شوت ديال كل ارتيكل، وبيان سور غنحط لكم اللين ديالهم في تحت في لا بواط ديال الديسكريبسيون. حاجه اخرى غنوريها لكم هي هذا الكوك هذا ديالي انا. ديجا كنت واخده كوك من شيين، مي خديتو داك اش غنقول لكم، ديك لا ماتيير اللي كتكون شويه حارشه كتشد الوسخ بزاف. وبحكم انا كنخدم بالتليفون بزاف، هو باش كنصور، هو باش كنمونطي، هو باش كندير كلشي، وكنخدم فيه ديجا في الخدمه. توسخ ليا حيت خديت داك الموف اللي بارد. داكشي علاش خديت هاد المره هاد الشكل هذا اللي ما كيتلصقش فيه الوسخ، ما كيخسرش دغيا. فريمون زوين، الشكل ديالو زوين. و هاد فيه هاد الموتيف ديال السيربون، وحتى اللون
خطير خطير خطير. هذا داير شي 30 درهم بحال هكا. شيين كتلقاو بحر ديال لي كوك راه ما تعزلوا، ولكن ما كاينينش عندهم كاع لي مارك ديال لي بورطابل، عندهم غير ايفون جو بونس وسامسونج ولا ما عرفت ايفون وهواوي، هادشي اللي كاين عندي. حاجه اخرى اللي غنوريكم اللي هو هذا الصباط هذا اللي حمقني فريمون حمقني. ديجا كانت خداتو واحد صاحبتنا وانا كان عندي ديجا في الباني، مي هاد الكولور هذا لقيتو غيبتور، لقيتو ستوك ايبويزي وبقيت حاطاه حيت كاينين ديزارتيكل اللي كيجيبوهم شيين سواء شيين سواء مدانسه ملي كيساليو ما كيعاودوش يديروا لهم لا برودكسيون، مي كاينين ديزارتيكل اللي كيرجعوهم للستوك. هذا من ديزارتيكل اللي كانوا عاجبيني ولكن لقيتهم سالاو اونفان اوروزمون رجعوهم للستوك. هاد الصباط هذا اللي فريمون زوين، الصباط ديال شيين غزالين. شوفوا لي هاد الصباط هاد الديتاي هذا من هنايا، هذا غنصبغو بلا باز باش ما يخسرش ليا، ولا كولور ديالو زوينه وداير لي هاد الديكور هكا موج فريمون زوين. ولا سوميل ديالو غزاله، ديجا خديت صباط من شيين عجبني بزاف بزاف بزاف. كاليتي ديالو زوينه. شوفوا لي هانتوما كيف لا سوبليس، لا سوميل ديالو كيفاش دايره. وشيين كما العاده كيديروا لكم كل بير في ساشي بوحدها. شنو ثاني كاين هاد الصاك هذا ماشي ديالي، هذا ديال اختي. فريمون هذا ديما كنشوفو، ديما كيبان لي ملي كندخل في الكاتيجوري ديال لي صاك كيبان لي هاد الصاك وكنلقى عليه فيدباك مزيان. فريمون زوين، حتى لا ماتيير ديالو غزاله. وعنده هاد كتهز هكا قصير اولا كيتهز طويل ولا كديري ليه بحال ما هكا. ديجا هاد لي صاك اللي بحال هكا اللي فيهم هاد السميطه ما طويله ما قصيره هما لي طوندونس دابا بزاف. وهاد الشكل فريمون زوين، ما كيموتش هاد الشكل نهائيا. حتى هو ما عقدتش على الثمن ديالو، مي غنخلي لكم اللين ديالو ان شاء الله في الديسكريبسيون. كاين هذا اللي كان ديجا محمقني، كنت حاطاه عندي في الباني في البيج وفي النوار. فان كونط كتاب اني ناخذ الموف. هاد الموف خديتو على وديت واحد الجلابه كنخيط فيها، مازال ما كملتهاش. واخا لا كولور شويه بارد على اللي درت في الجلابه، مي مهم ديغرادي فريمون زوين. لا ماتيير ديالو غزاله، شكلو زوين. عنده واحد السميطه طويله بحال ما هكا، نديرها في بلاصتها. شيين عندهم بحر ديال لي صاك. هانتوما شوفوا كيف كيجي في الهزه بحال ما هكا، كيجي غزال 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 غزال. السميطه قصيره السميطه طويله، بغيتو تهزوه هكا كتهزوه، بغيتو تهزوه في السميطه الطويله ديالو تقدروا تهزوه. انا كتعجبني هاد السميطه كما كنقول لكم ديما اللي كيكون فيها هكا بزيم في الجنب. واحد الصاك اخر في الموف حتى هو مي صغير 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 ولكن غزال فريمون. لا كاليتي ديالو غزاله، لا ماتيير ديالو غزاله، والشكل فن فن فن. حتى هذا كان عاجبني. وهذا الثمن ديالو واقيلا شي 80 درهم بحال هكا. كيجي بحال ما تلبسيه مع جليبات، تلبسيه هكا تهزيه هكا ديري فيه البورتموني، ديري فيه اي حاجه. كنصحكم باي حاجه فيها الدوغي صبوها بلا باز باش ما تخسرش لكم. عنده هاد السميطه الطويله ديالو وعنده هاد السميطه القصيره اللي تقدروا تهزوه بحال ما هكا. وديجا هاد لي صاك اللي في الشكل ديال هكا بزيطين طوندونس بزاف. اي حاجه صغيره راها كاينه طوندونس دابا. كاين هاد الصباط هذا حتى هو غزال، شفتو في لا فوتو فريمون زوين، وكما لا فوتو كما السيت كما الواقع. هنا دايرين ليه الكراميل وهنا البيج فريمون زوين. واللي عجبني فيه انه سوبل حتى هو. شوفوا كيفاش داير زعما ديك لا ماتيير واش كيخدموا شيين فريمون غزاله. والستيل ديالو كيبان لاوت غام، كيبان زعما لي بون مارك. شفتوا كيفاش داير فريمون زوين. وكل حاجه كما كنقول لكم ديما شيين كل حاجه في الساشي ديالها. كنصحكم الا صيفطوا لكم بحال هاد لي ساشي احتفظوا بهم، ديروا فيهم السبيطات ديالكم باش يبقاو محافظين عليهم ويبقاو زوينين.
حنا زعما فريمون كنهملوا هاد الحويجات، داكشي علاش حاجه كتفكر في صحتنا دغيا وكنقولوا علاش تقطعات دغيا، علاش وسطها دغيا، حنا ما كنحافظوش داكشي علاش. حاجه اخرى اللي هي هاد لا غوب هادي، هاد لا غوب انا هبلاتني، كنت حاطاها نقول لكم دابا شي 2 موا ولا وزياده، كنت حاطاها عندي في الباني دايره شي 300 ايكل، قلت نزلوا ليها الثمن عاد ناخذها. الثوب ديالها غزال ما كيزمطش وفريمون زوين. هنا ديري ليها لي مونش 3 كار، وجايين حتى هنا دايرين ليها واحد لاستيك في الوسط وفيها تقطيعات هانتوما، وجايه حتى لتحت عريضه، جات كلها عريضه فريمون زوينه زوينه زوينه، وكتبان كاليتي، كتبان فريمون كاليتي بحال واخداها من دوك لي بوتيك الهاي هاي. شو كيفاش دايره فريمون غزاله. كاين فيها هاد لا كولور وكاين فيها النوار وكاين فيها البيض. لا كوموند الثالثه فريمون ثقيله، غنبداو اي حاجه طاحت فيها يدي. كاين هاد الصابو بحال هذاك الصابو الغوز غير هو في النوار، هذا لا بوانتور 38 وفي النوار. شوفوا كيفاش داير فريمون غزال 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 غزال، وكيبان كاليتي واعره، كيبان فريمون كاليتي غزاله، شي حاجه شيك شوك. شوفوا كيفاش داير بحال هذاك الغوز لا ميم شوز، غير هذا البوانتور 38. شنو هذه ما عرفتش شنو هي، مي كتبان لي واقيلا شي حاجه ديال الرجال. هذه شوميز ديال الرجال زوينه في لو لان، هذا لو لان. شوفوا كيفاش دايره هذه طاي ام. كما كنقول لكم بالنسبه لي طاي، شوفوا الطابلو كيكونوا حاطين لكم تحت من لارتيكل واحد الطابلو ديال القياسات، حتى ما كنتوش عارفين كيفاش تعزلوا لا طاي ديالكم، تمشيو لذاك الطابلو كيعطيكم الديتاي كامل. شوفوا هذا الكول اوفيسي وبصديفات هكا حتى لنص الطوق، وجايه كامله بحال هكا. هذه مبرده للصيف فريمون غزاله. غنحط لكم اللين ديالها حتى هي لتحت باش اللي يبغى يدخل ليها. هادو واقيلا الجوايات ديال الخال على ما اظن. شوفوا الجوايات ديال الخال هادو عاجبيني، ما بغيتش ناخذهم دابا حتى نكمل الروينه اللي عندي، وديك الساعه نعزل الشكل على حسب شنو باغا ندير هنا في البيت. كاين نفس الشكل حتى هو، غير هو واقيلا داخل فيه باليه، داخل فيه احمر. بعدا الثوب غزال فريمون غزال. شوفوا كاين ثاني مخيده بحال هادوك في النوار، كلها نوار هانتوما، كلها نوار. هذه ما عرفتش شنو هي، هذه هذا بحال هكا، ولكن بارد يبان لكم بحال ما هكا، عرفتو بارد كي حليتو حسيت فيه واحد بروديه. هذا في طاي ام. شوفوا جاي عريض هكا. هادو دي فونطو في هادو غزالين، كاين بزاف بزاف ديال الاشكال، ودو جايين شويه عاليين. هذه لا بوانتور 38 39 ورطبين فريمون زوينين. شوفوا الشكل ديالهم كيفاش داير فريمون زوينين. الراسومي ديالهم قاصحه فريمون زوينه، هادو عجبوني. كاينين هادو ديال الخايط هما فونطو ديال هكا ديال رطبين بزاف. شوفوا كيفاش داير الشكل ديالهم غزالين في الدار هكا ولا في الحشومبر، رطبين بزاف وخفيفين. شوفوا سوبل بزاف. هادو زوينين. شنو ثاني نفس الشكل ديال هادوك الاولين، مي هادو سامبل ماشي فيهم البيض والكحل، فيهم واحد الموتيف اللي كاين دابا بزاف شيين وكتلقاو عند لي مارك بزاف.
هاد السنيسلات هادو في الدوغي، في لارجونطي، في البرونز كتلقاوه بزاف. حتى هاد لي بونطوف فريمون غزالين. شوفوا نفس الشكل ديال الاولين، نفسهم ونفس الثمن على ما اظن. هادي البوينتور 38 39 نفس الشيء. لا فريمون زوينين وكيبانوا دو بون كاليتي. هذا ثاني حتى هو غزالين هادو، ولا لا واعرين هادو. طيب هادو طاي 38. هادو كتخرجي بهم، هادو سنيدلات، هذا دي مول هادو. شوفوا كيفاش دايرين، شوفوا الشكل ديالهم كيفاش غزال. عرفتوا هاد الفرور هذا رطب بزاف. شوفوا كيفاش دايرين، فريمون واعرين. عجبوني هادو. الكلاكولا غزال. عرفتي داك الفرور ديالهم كيطير. شنو هو هذا حتى هو غنحلو باش تكتشفوا. هذا ماك، هذا ديال النحاس هذا. شوفوا لي كيفاش داير، غزال. لا فريمون غزال. شوفوا كيفاش داير، خلطين فيه ثلاثه ديال الالوان، الدوغي، البرونز والارجونتي لداخل. دايرينو في الساشي ودايرينو في هاد البوكس هذا. شنو ثاني باقي هنا؟ هذه الرشاشه كتركبيها هكا في الروبيني. شوها باش حتى الا بغيتي تخدميها في شي بلاصه طوليها كطوليها. شوفوا هانتوما ما مونطيش، تمونطا ولا ما فيا ما يمونطيها. دونك خلي مولاتها تمونطيها. نتوما شوفوا ها هي كتلصقوها في الروبيني العادي ديالكم، وكتولي عندكم رشاشه طويله بحال باش ديروها في الدوش، باش ديروها في الكوزينه اللي بغيتو. شفتوا كيفاش دير بحال هكا. هي البنات حتى هي ثقيله وبان لي فيها كراطن بزاف، دونك غيكون كلشي صبابط. شوفوا لي هاد لي زيسبا، عرفتو خفافين بزاف، لا واعرين. شوفوا كيفاش دايرين، عرفتو خفاف. شوفوا لا سومي ديالهم واعره. شوفوا فريمون زوينين انيقين بزاف. وهذه نقول لكم شحال لا بوين، هذه لا بوينتور 37. كارطون اخرى. الله فنين. هادو غزالين. لا سومي ديالهم فنه، ولكن شكلهم غزال واعرين. شوفوا البنات، شوفوا كيفاش دايرين من تحت كيفاش. لا فريمون زوينين. ما عقلتش على الثمن ديالهم، ما عقلتش والله. اخر كارطونه فنين. هادو رجاليين هادو. من بوينتور غتكون 40. غادي تكون 40 لا بوينتور 40. شوفوا كيفاش دايرين. ها هرست هذيك اللعيبه اللي لداخل، معليش. شوفوا الشكل ديالهم كيفاش داير، انيقين. فنين حمقوني. شوفوا اللعيبه، شوفوا كيفاش لا سوميل ديالهم غزاله وفريمون رطبين. شوفوا شيين اخطر من الخطر. دابا اشنو الحاجه هذه كديري بها قريعه، كديري بها الصباغه هكا ولا الزيت ولا هذه بيجامه. هذه بيجامه. الله اخترت.
هذه بيجامه نشوفوا معايا. هذه دومي مونش فيها هاد البوش هكا من هنا، لا ماتيغ ديالها زوينه والسريويت ديالها. شيين عندهم بزاف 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 ديال الشكل ديال البيجامات، فريمون عندهم واحد لو شوا كبير بزاف بزاف. كيعجبوني هاد لي ساشي ديال شيين، واخا ما كنحتفظ بهم ولكن كيعجبوني. هاي قطعت لي هذه بانت لي غتكون شوميز جميله هذه. شوفوا كيفاش دايره هذه لاطاي ام، حتى هي لاطاي ام. الثوب ديالها رطب وبارد، الثوب ديالها حتى هي كل اوفيسين رطيب وبارد، وديري لها هاد هكا هاد الديكور هكا من الكمام، حتى هي فريمون غزاله. كاين هاد ديال سبور، هاد الكولون هذا شوفوا معايا كيفاش داير، فريمون زوين. كاينين حوايج ديال سبور ديال سوا ديال الرجال سوا ديال البنات. في شيين كاين لو شوا بزاف بزاف، كاين بزاف واحد لو شوا كبير بزاف. غيقلبوا تبعوا لي كاتيجوري وغيطلع لكم كلشي. كاينه بيجامه اخرى تاني نفس الشكل جو بونس ديال هذيك، نفس الشكل غير الكولور اللي مبدل، نفس الشكل ديال هذيك الاخرى غير الكولور اللي مبدل. هذيك حمراء وهذه بوردو. محتاجش انني نحلها. هذه اللي حاطه عندي في الباني بحالها عجبتني بزاف بزاف، ولكن غنشوفوا لا ماتيغ ديالها كيفاش دايره. حتى هي الساتان، حتى هي زوينه. شوفوا حتى هي دومي مونش، الثوب ديالها رطاب ماشي داك اللي كيزبط، فريمون زوين. والسريويت ديالها شفتوا غزاله. صافي هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين فريمون كوموند غزاله. داكشي كتير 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 بزاف. اجا رجع ليا هادشي لبلاصتو. المهم كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، كنتمنى هاد لي زارتيكل اللي خدينا اليوم يكونوا عجبوكم. غنحط لكم اللين ديال كاع لي زارتيكل، واخا كثارين بزاف غنحط لكم اللين ديال كلشي. كنتمنى منكم اللي ما اشتركش في القناه يشترك، يفعل الجرس باش يوصلوا الجديد. غنحط لكم هذا لاباج انستغرام ديال عزيزه باش اللي بغى يكوموندي شي حاجه عندها. فريمون لي زارتيكل غزالين، كلشي عجبني، ما كاينش شي حاجه ما عجبتنيش، كلشي فريمون واو توب غزال بزاف بزاف. غنحط لكم اللين ديالهم. وما تنساوش لايك قبل ما يكمل الفيديو، ديروا لايك. واخا الفيديو غيكون طويل سمحوا لي بزاف، ما عندي كي غندير حاولت نزرب قدر المستطاع. المهم نتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله، ونتلاقاو في كوموند اخرى ودا نساو ولا شي. المهم على حساب شنو كاين. بسلام عليكم وتهلاو في راسكم وتصبحوا على خير.